مرحبا بكم في قناتكم مايت سكيلز، وكالمعتاد معكم أنجو. في فيديو اليوم سوف نقوم بالربط بين ملف الأكسل هذا ومنصة التداول الملتي تريدر 4. الأهم أن عملية الربط هذه ستكون سهلة جدا وبسيطة لاحتوائها على بعض التحديثات عن الطريقة السابقة، مع العلم أن الطريقة السابقة لا تزال فعالة وتعمل بكفاءة، لكن فقط عدد خطوات أقل نسبيا بالربط. كما نشاهد أمامنا لوحة معلومات، هذه داشبورد كاملة فيها كمية كبيرة من البيانات المسحوبة من ميتا تريدر 4 في هذا المكان. من ضمنها نلاحظ قوة العملة الفردية، يعني لكل زوج على حدة، وقوة العملة بالإندكس لعملة الزوج بصورة عامة، وفي RSI لزوج معين، Moving Average لزوج معين لجميع الفريمات، وفي Spread، في Daily Range، والكثير من المعلومات. وحتى في الصفحة الأخرى في RSI Moving Average لجميع الأزواج على جميع الفريمات أيضا، وممكن نحدد الليبلات الخاصة بالRSI أيضا. كل هذا من خلال عملية الربط اللي هي حتكون جدا سريعة. وللفائدة أكثر يرجى نشر هذا الفيديو قدر المستطاع، ومن دون إطالة بعد اللايك والسبسكرايب والشير نلتقي بعد الفاصل مباشرة. مرحبا بكم مجددا. في فيديو اليوم نحتاج إلى التالي: مايكروسوفت أوفيس إصدار 2019 فما فوق، نحتاج منه برنامج الأكسل. 2 مؤشر اسمه أنجلو داشبورد كونكتر، نلقاه في قناة التليجرام كالعادة. وملف أكسل أيضا نفس الاسم أنجلو داشبورد كونكتر، أيضا يكون موجود في قناة التليجرام. وأخيرا ملف الفايلز نستخرجه من منصة التداول، راح نتعلم كيف نستخرجه بكل بساطة. الآن الخطوة الأهم أن نغلق جميع منصات التداول المفتوحة لو عندنا أكثر من منصة تداول على الجهاز، ونفتح واحدة فقط، وهذه الواحدة هي اللي احنا نعتمد عليها في استخراج وسحب البيانات. اوكي، أول شيء نعمل نسخ للمؤشر اللي هو الامتداد يكون EX4، نعمل له كوبي. أنا ويندوز 11 يعني شوية مختلف، لكن هو نسخ، هذه كليك يمين نسخ، ونذهب إلى منصة التداول، نذهب إلى Files، Open Data Folder، توجه إلى MQL4، إلى Indicators، ونعمل له لصق في هذا المكان. أنا موجود عندي، أنت أكيد ما راح يكون موجود، فقط أعمل له لصق وينتهي الموضوع، أو Paste. نصعد خطوة للأعلى، نفس المكان كنا بالإنديكيترز، نصعد خطوة للأعلى من هذا المكان، يعني كنا في هذا المكان، نصعد أب واحدة، نتوجه إلى ملف اسمه Files، هذا أمامنا، نضغط عليه، كليك يمين، رايت كليك. أنا على ويندوز 11 راح يكون عندي Show More، أحتاج منها Send To. لو أنت ويندوز 10 راح تظهر عندك هذه القائمة مباشرة، نحتاج منها Send To Desktop Create Shortcut. أوكي، ونضغط عليه، وانتهينا. الآن نغلق المنصة ونرجع نشغلها فقط حتى المؤشر يكون شغال. طبعا ملف الفايلز يظهر عندك على الديسكتوب في أي مكان، ممكن تبحث عنه تجده، راح يكون هو هذا. لو نفتحه احتمال تجد فيه أشياء، احتمال يكون فارق، حسب أنت المنصة والمؤشرات اللي عندك ممكن تنزل فيها. الآن بعد أن وضعنا المؤشر واستخرجنا ملف الفايلز، هذا جدا مهم. أوكي، نأتي إلى خطوة مهمة جدا، وهي الأزواج في الماركت واتش.
في هذا المكان. الأزواج أول شيء راح يكون ننتبه، نركز معي رجاء، ننتبه. الأزواج اللي راح نشتغل عليها هي 28 زوجة الرئيسية فقط أزواج الفوركس الرئيسية 28 اللي هي أمامكم بهذا الترتيب. يفضل أن نضعها بهذا الترتيب، لكن النقطة الأهم أن تكون 28 زوج هذه هي في أول الماركت ويدج، هي في البداية. يعني أنا ممكن أضيف بعدها أي شيء ثاني، يعني ضفت الجولد على سبيل المثال، الذهب، لكن عشان أي شيء أضيفه بالأسفل بعد 28 زوج الرئيسية. هذا واحد. اثنين، يفضل أن يكونون بهذا الترتيب. نبدأ بحرف الأي، أزواج الأسترالي، بعدين حرف السي، بعدين الإي أزواج اليورو، بعدين الباوند، وبعدين نيوزيلندي، وبعدين الدولار. شو ما يكون بعدها ما عندي مشكلة، لكن أهم شيء 28 زوجة الأساسية تكون في البداية. اشتضع بعدها ضع، ما عندي أي مشكلة. هاي نقطة جدا مهمة. الخطوة اللي بعدها نفتح أي شارت فارغ، أوكي، ونضع المؤشر اللي هو اتفقنا إنه اسمه أنجلو داشبورد كونكتر. أنا وضعته عندي في الفيفوريت، أنت ممكن تجده في قائمة المؤشرات، فقط تسحبه. نأتي للإعدادات أو المدخلات الخاصة بالمؤشر. أول شيء RSI period، راح يكون عندك ممكن منها تحدد البيريود الخاصة بالRSI اللي تشتغل عليها. اثنين، الapplied to RSI applied to، ممكن تختار الapplied to الخاصة اللي أنت تشتغل عليها. هاي بالنسبة للRSI. بالنسبة للmoving average inputs راح تكون البيريود، أيضا ممكن تختار أنت البيريود الخاصة والسمبل أو close أو exponential or عندك average applied to. أيضا تحط الإعدادات اللي أنت تحب تشتغل عليها، تعطي أوكي، تنتظر عليه قليلا بين ما يتجمع المعلومات، لأنه هذا المؤشر شغال على 28 زوج في وقت واحد. فقط نصبر عليه قليلا لما يجمع البيانات، وبعدها يكون ملف CSV مثل ما شفنا. جمع البيانات ناخذ الثواني، ويكون ملف CSV شبيه بملف الأكسل، يكون موجود في ملف الفايلز اللي احنا استخرجناه قبل قليل على سطح المكتب. بس تظهر الشاشة أو يظهر الشارت بهذا الشكل أسود فارغ تماما، ما في أي شيء، وهذه الكتابات ظاهرة. وهنا في هذا المكان أعطينا إنه chart set to daily chart. أوكي، فعلا تحول، يعني المؤشر هو حول إلى اليومي فقط، ما نعمل أي شيء، فقط ضع المؤشر، ضبط الإعدادات RSI moving average وانتهى. شغلنا على المنصة حاليا، ننتهي فقط نصغرها حتى تبقى تعمل في الخلفية، ونذهب إلى ملف الأكسل اللي اسمه أيضا أنجلو داشبورد كونكتر، راح يكون موجود في قناة التليجرام أيضا اللي هو أكسل. نفتح الملف. طيب، لو ظهرت لك في هذا المكان شيء اسمه enable content، فقط اضغط عليها، لأنه في برمجة تعمل داخل ملف الأكسل. لو ظهرت، لو ما ظهرت يكون خلاص تمام. نأتي مثل ما نشوف ملف الأكسل في 3 شيتس في هذا المكان. أول واحد المين اللي هو حاليا فارغ تماما، فقط فيه هذول، والداشبورد اللي أيضا فارغ لأنه ما في أي بيانات، والسيمبلز RSI and MA والmoving average أيضا فارغ، ما في أي بيانات. الخطوات كالتالي، بسيطة سهلة سريعة. نذهب إلى data from CSV text CSV، نتوجه مباشرة إلى سطح المكتب ونبحث عن ملف الفايلز اللي احنا وضعناه قبل قليل، اسمه files shortcut. نضغط عليه مرتين، نجد ملف اكسل اللي هو CSV في داخله، اسمه على اسم المؤشر أيضا، لكن مضاف له الديلي تشارت. لو عندك غير أشياء ما تعنينا،
فقط يعنينا هذا الاسم، اسم الفايل. نضغط عليه نعمل له import. لو ظهرت هذه المسج جيد جدا أنها ظهرت، فقط تعطي retry. ليش تحدث هذه الحالة؟ لأن المؤشر يقوم بعملية update دائمية على الملف، فأثناء عملية سحبنا للملف يكون في حالة update فقط يطلب retry. جيد جدا أن صارت الحالة أمامكم، فجدا طبيعي. بعد ما نحصل على هذه النافذة load to في هذا المكان، يعطيني هاي الويندو الصغيرة، أختار منها existing worksheet وأضغط على هذا السهم بالأعلى وأتوجه إلى الخانة A1 أو السيل A1، أختارها، أضغط عليها ضغطة بالماوس حتى يظهر عندي اسم الشيت في هذا المكان اللي هو المين يظهر في هذا المكان. أرجع أضغط على هذا السهم وأعطيه أوكي. الآن انتهى كل العمل المتعب إذا كان متعب، معناه هو جدا بسيط. نغلق هذه، نأتي إلى هذا المكان، نضغط 1، ننتظر عليه قليلا، 2، نضغطها بالتسلسل، 3، 4، 5، 6 تتأخر قليلا، نتحملها شوية، و7. انتهى. نقلنا إلى ملف إلى شيت الداشبورد مباشرة بعد ما ضغطنا على 7. نشوف البيانات أمامنا كاملة. نأتي الآن لشرح تفاصيل هذا الداشبورد حتى يكون واضح للجميع. أول جزء هنا في هذا المكان يحولك إلى قناة، إلى الرابط الخاص بالتليجرام خاص بها. هذا المكان مهم، يعمل ريفرش في حال أنه كان متوقف أو شيء. أوكي. المكان اللي بعده اللي هو هذا يعطيك، لم تظهر هاي جيد أنه صارت أمامنا أيضا. في حالة ظهور هذا المسج فقط أوكي وريفرش، ما أكثر من هذا الشيء. ريفرش من هذا المكان. نأتي الآن هذا المكان في today اللي هو اليوم، تاريخ 8/6 الأربعاء الساعة كذا، هذا اليوم. وآخر يوم على السيرفر اللي هو على المنصة هو أيضا الأربعاء 8/6/22. احتمال أنت تكون شغال بيوم عطلة، مثلا يطلع لك سبت أو أحد في هذا المكان، لكن هذا يقرأ عندك فرايداي اللي هو الجمعة، معناها أنت شغال في يوم عطلة. هذا مكان يحسب previous server check اللي هو يعني هذا اليوم الأربعاء، هذا راح يكون 3 اللي قبله تاريخ 7. هذا أيضا يفيد في حال أنت كنت عطلة، يعني لو كان هذا اليوم 2، اليوم الحالي 2، راح يكون هذا أيضا جمعة، معناها عندك يومين عطلة. بهذه الحالة تقدر تميز بينك. الجزء الثاني توقيت غرينتش، تاريخ غرينتش عفوا، اللي هو نفس التاريخ تقريبا، يعني الساعة راح يكون بها فرق. اوكي، ساعة توقيت غرينتش. هذا المكان يعطيك الأوفست، يعني يعطيك توقيتك هذا -2، معناها توقيت غرينتش، يعني توقيتك هو -2، تطرح 2 من توقيتك يعطيك توقيت غرينتش. هذا المكان فيه ماكس لوت، كم أقصى لوت ممكن تفتحها على المنصة، والمينيمم لوت اللي هو 0.01 حسب المنصة اللي أنت شغال عليها، حسب رأس المال، حسب الليفرج أو الرافعة المالية أكيد. هذا المكان تضغط عليه حولك إلى قناة اليوتيوب في حال حبيت تطلع الفيديو. هذا المكان فيه symbols open bid high low spread daily range اللي هو الرينج اليومي، strength قوة العملة هذه، والجاب إذا في جاب بالافتتاح. تمام. select symbol. من هذا المكان نختار أي زوج من 28 زوج الأساسية. ناخذ $1 أعطاني تفاصيل $1.
أضغط على اليورو استرالي على سبيل المثال، أضغط على الدولارين، أضغط على اليورو كمثال. تمام. هذا هنا راح يكون بالمتابعة، ممكن تتابع الأزواج عليه مباشرة إذا سبريد، إذا السعر الحالي اللي باللون الأصفر لو لاحظنا يتغير، يعني يتغير حاليا حسب التوقيت، حسب فعالية السوق يتغير أمامنا. وإذا في جاب بالافتتاح السابق، إذا بالسالب راح يكون الجاب للأسفل، وإذا بالموجب راح يكون الجاب للأعلى. تمام. هذا بالنسبة لهذا الجزء، ممكن تثبتهم 4 أزواج تتابعهم مباشرة رقميا من هذا المكان. طيب، هذا كان هذا الجزء الأسفل منه، ونتابع 3 أزواج لكن للRSI والموفينج أفريج لجميع الفريمات. يعني في هذا الجزء الأول ممكن أنا أختار يورو نيوزيلندي على سبيل المثال، يعطيني الRSI على الدقيقة والخمس دقائق والربع ساعة إلى الشهري. تمام. طبعا الRSI وحسب الإعدادات اللي دخلناها بالمؤشر على المنصة اللي هي كانت افتراضية 14. تمام. والأسفل منها يعطينا الموفينج أفريج أيضا لجميع الفريمات لهذا الزوج. تمام. وممكن أنا أيضا أختار زوج آخر أتابع في هذا المكان، وزوج آخر أتابع في هذا المكان. تمام. هذه بالنسبة لهذه المنطقة. الأسفل منها أن هذا التشارت يحتوي على أقوى زوج حاليا وأضعف زوج حاليا. أضعف زوج هو الباوند دولار نلاحظ، وأقوى زوج هو اليوروين، وأعطيك القوة هاي 198 وهذا ماينس 48.6 من 48.6. هذا الباوند دولار. فنعرف من أقوى زوج وأضعف الزوج. الشارت اللي يحدد مباشرة هو الإندكس، هو إندكس العملة بصورة عامة وليس الأزواج، يعني إندكس الأسترالي، إندكس الكندي، إندكس الفرنك وإلى آخره. ولو نلاحظ أنه أقوى إندكس بالنسبة لهذا هو اليورو، وهنا أضعف إندكس هو الين وحسب الشارت الوضع. ملاحظة مهمة في هذا المكان، هذه الحسابات هي لليوم الحالي فقط، ما نقارن بأي مواقع على الإنترنت، لأن المواقع المعروفة على الإنترنت اللي يحسب قوة العملة يحسبها لأسابيع سابقة. نحن نشتغل على هذا اليوم الحالي. اليوم الحالي هذا تفاصيل لليوم اللي نحن فيه الآن. تمام. هذه بالنسبة لهذا الشارتين. الشارت العمودي هذا ممكن نختار منه أي عملة، يكون اليوروين، يعطينا منه مستويات ممكن نستفيد منها، تعتبر مناطق قوية ممكن يحترمها الزوج خلال التداول في اليوم. أول مستوى يكون أسفل LSS level low و LSS level high، هذا أول ليفلين، ويحترم الزوج عادة بنسبة عالية لكن ليس 100%، ما في شيء اسمه 100%. في هذا المكان يعطينا الريشيو اللي هي النسبة المئوية للمشترين والبائعين بحسابات معينة بمعادلات معينة. أوكي. ولو نلاحظ أن نسبة المشترين أعلى من البائعين، والدليل أنه هنا هو أقوى زوج في هذا المكان. صحيح. الآن هذا المكان بالبيفوت 5 وبيفوت مقاومة محسوبة عن طريق الفيبوناتشي، يعطيك مستوى متوسط، يعني وسط في هذا المكان. هذا المستوى يكون متوسط لليوم الحالي، يظهر في الوسط، يعطينا مع مستويين أعلى منه اللي هو 61.8 و100%، ويعطينا مستويين أسفل من البيفوت هذا بالسالب اللي هو الماينس 61.8%، والثاني اللي هو ماينس هذه ماينس 100%. أوكي. يعني هذه الماينس هي أسفل البيفوت الفايبر بيفوت، وهذه البلس هي أعلى فايبر بيفوت. وكذلك ممكن نتعامل معها كدعم ومقاومات أثناء اليوم، ممكن تنقل هذا على الشارت وتستعمله كدعم ومقاومة. تمام. هذا بالنسبة لهذا الشارت العمودي. اللي بجانب منه هو سبريد شارت، يعطينا أقل سبريد وأعلى سبريد اللي هو باوند نيوزيلندي تقريبا 8 نقاط،
واليورو الدولار ين عفوا اللي هو 0.8 نقطتين تقريبا. وهنا باقي سبريدز بجميع الأزواج وتتحرك أمامنا مباشرة من المنصة. طيب الشارت الأخير اللي أسفل منه حاليا هو الديلي رينج، يعطيك أعلى رينج تتحرك بالنسبة للزوج اليورو ين بهالقد عدد نقاط بهذا الكمية من النقاط. وممكن أيضا نلاحظ هذا الشيء من على الشارت، يعني لو نلاحظ أنه رينج اليورو ين أعلى شيء مقارنة مع الدولار ين أيضا يعتبر الثانية أعلى شيء. فواضح على الشارت ممكن تختار منه أنت اللي يناسب. هذا بالنسبة للداشبورد، كان هذا كل التفاصيل. ننتقل إلى symbols RSI and moving average. في هذا الشارت عندنا جميع الأزواج، لدينا RSI لجميع الفريمات و moving average لجميع الفريمات. يعني بالمختصر يعطينا RSI و moving average بالإعدادات اللي وضعناها بالمؤشر في منصة التداول. لما أضفنا المؤشر نظفناه وضعنا هذه الإعدادات. هذه الإعدادات تظهر نتائجها في هذا المكان لجميع الفريمات لجميع الأزواج. تمام. والRSI كذلك. الفقرة الوحيدة المهمة أنه بالRSI ممكن احنا نحدد الليفل الأعلى والليفل الأسفل. الليفل اللي نعتمدهم بالRSI ممكن نضعهم في هذا المكان. يعني مثلا لو شغال 55 45 شو هذا؟ أعطانا كل شيء بالأزرق هو أسفل 45 صحيح، وكل شيء بالأصفر هو على 55. وممكن تعرف الزوج إذا كان وين مكانه بالضبط. في على سبيل المثال باوندين في كل الفريمات في جميع الفريمات هو أعلى 55 على سبيل المثال. تمام. هاي لو أنت شغال. إذا من هذا المكان ممكن تضع الليبلات اللي تناسبك. نأتي هاي بالنسبة للRSI. نأتي الآن إلى الموفينج افريج في هذا المكان أيضا لجميع الفريمات ولجميع الأزواج. لو نلاحظ أن الأسعار هذا في هذا المكان هو السعر الحالي اللي يتحرك أمامنا. لو كان هذا اللون أحمر معناها السعر هذا أسفل الموفينج افريج على الدقيقة. تمام. ولو كان أخضر معناها الموفينج هذا أعلى من الموفينج افريج على 5 دقائق، يعني معناته هذا السعر أعلى من هذا. لو كان أحمر معناته السعر الحالي أسفل منه. ولو كان أبيض، لو تلاحظ هاي الأبيض اللي يصير في هذه المكانات، الأبيض معناها هذا يتساوي الموفينج افريج السعر الحالي مع الموفينج افريج، يعني يكونوا اثنيناتهم متساويين في هذا المكان. نشوف وهذا عادة يطلع على فريم الدقيقة لأنه في حركة دائما. تمام. ممكن أنت تعمل ريفرش تحصل بيانات أسرع. لأنه الآن نأتي إلى النقطة المهمة. هذا الشارت أو هذا الإكسل يتحدث كل دقيقة مباشرة من المنصة. كل دقيقة لو نجي نتأكد ندخل الداتا. أول شيء أختار هذا المكان data connection properties. نلاحظ أنه كل دقيقة يتحدث. لو حسيت في ثقل على الكمبيوتر عندك ممكن تخليها 5 دقائق. تمام. حتى يعني يصير كل 5 دقائق يتحدث أوتوماتيكيا. أنا بالنسبة لي أفضل 5 دقائق أو ربع ساعة يعني، لكن لأغراض الشرح على الفيديو سأتركها على الدقيقة فقط. تمام. هذا كان بالنسبة لل تحديث خلال كل دقيقة يتحدث. ولو ظهرت مسج في هذه الأوكي اللي ظهرت قبل قليل فقط تعمل ريفرش من هذا الآيكون اللي تجده في كل شارتات. لو حبينا نستفيد من هذه كمية المعلومات اللي هي في هذا المكان، طبعا الأفضل أنه ننتبه إحنا ونتحرك في هذا المكان أحسن ما يعني بالغلط أنه ممكن نغير قيمة أو شيء تتغير الحسابات. فننتبه فقط. أنا تقريبا عامل بروتكت
لهذول الاثنين، لكن هذا ما ممكن أعمل له بروتكت لأنه يتحدث كل دقيقة ويتحدث دائما يعني. طيب كيف نستفيد من هذا؟ نأتي مثلا أفتح شيت جديد على سبيل المثال بسيط سريع ما أطول وقت الفيديو عليكم. تختار أي سيل، تضغط مثلا يساوي، وتذهب إلى المين، نختار اليوروين على سبيل المثال، ونضغط انتر من الكيبورد. هذا ما دخل بالريفرش. اوكي، وظهر عندي اليوروين. طيب واليوروين لنفرض أنا أريد الأوبن اليومي، اوكي، وأحتاج الهاي على سبيل المثال، وأحتاج الجاب. اوكي، مثلا الأوبن أنا كتبتهم يدويا. اوكي، الأوبن أضغط يساوي نفس الشيء، وأذهب إلى المين وأختار اليوروين. هذا الأوبن لاست سيرفر أوبن، أضغط عليه ضغطة واحدة وانتر، ظهر لي في هذا المكان. أختار هذا المكان مثلا أحتاج الهاي أيضا أضغط يساوي وأذهب إلى المين. ليس هذا الهاي لليوم السابق، هذا كل شيء previous يعني لليوم السابق. الهاي اللي أحتاجه لليوم الحالي هو في هذا الجدول المنفصل اللي هو اليوروين. هذا الهاي، وأضغط عليها وأعطي انتر، ظهر. الجاب إذا أحتاج الجاب أيضا يساوي، وأذهب إلى المين. الجاب موجودة في الجدول الكبير في هذا المكان، هذا الجاب، تمام، هذا المكان يوروين. الجاب بسيط جدا. اوكي، هذه كمعلومات أنا ممكن أطبق عليها معلومة. أي شيء رياضي يعني يساوي، افتح قوس مثلا هذا زائدا هذا، أغلق قوس على 2. يس، عفوا خطأ، بس علامة القسمة على 2. أعطاني كيف البيفوت، يعني أخذت الأوبن جمعتها مع الهاي اليومي قسمتها على 2، وهكذا. ممكن نستعمل هذه المعلومات، لكن رجاء في شيت منفصل، ما ممكن تشتغل بأي مكان في هذه المكانات. افتح شيت منفصل واحدة وطبق عليه اللي تحب تطبق عليه. أنا سألغي هذا الشيت محتاجه وأرجع للداشبورد. هنجرب الآن نغلق الملف. في حالة إغلاق تعمل سيف، أغلقنا وهذا الملف. لو أرجع أفتحه مرة ثانية يطلب أبديت. أوكي، طبيعي الموضوع، جدا جدا طبيعي، يربط من جديد كما لاحظنا. هذه نغلقها ما نحتاج. بقى شيء مهم أساسي، مع أنه كان يذكر في بداية الفيديو لكن الآن ذكرته، أنا شارحه في فيديوهات قديمة. أهم شيء من المنصة قبل ما تبدأ أي شيء تذهب إلى Tools Options، إلى Expert Advisors. أوكي، تفعل خيار DLL، هذا جدا ضروري يكون متفعل بالمنصة قبل ما تبدأ العمل أصلا، قبل أي شيء. وأيضا من مكان السيرفر نفعل Enable DDE. أوكي، Enable DDE، هذول الاثنين جدا جدا مهمين قبل بدء العمل. أوكي، فقط عندما تفتح المنصة تفعل Enable DDE Server، ومن Expert Advisor تفعل Allow DLL Import. أوكي، تعطي أوكي. هذا كل شيء. أتمنى يكون الفيديو إضافة مفيدة لكم، وأي استفسارات أو آراء لا تترددوا وضعها في التعليقات أسفل الفيديو أو في قناة التليجرام. أتمنى أن تنشرون الفيديو قدر المستطاع، وشكرا على الدعم، شكرا للمتابعة. نلقاكم في فيديو قادم قريبا. تحياتي.